السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير، نتمنى من الله تكونوا في احسن الاحوال. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. بالنسبه اليوم عندنا فيديو جديد اولا فلوق جديد في مدينه مكناس، اللي غيكون ان شاء الله فيها بزاف ديال الفيديوهات، بزاف ديال لي فلوق اللي غادي يعجبوكم غادي يعجبوكم بزاف ان شاء الله. اليوم غادي نوريكم المآثر ديال مدينه مكناس، يعني في هاد الفلوقات اللي جايين اليوم غنوريكم واحد البلاصه من احسن البلايص اللي هنايا في مدينه مكناس، اللي هو سريج الصواني اولا هري الصواني اولا سهريج الصواني. حنا باللغه العاميه ديالنا كنسميوه السريج الصواني، مي باللغه العربيه هري الصواني اولا سهريج الصواني. هاد المنطقه هذه عباره على واحد الحوض اللي كبير بزاف، تشوفوه معنا في الفيديو ان شاء الله. واحد الحوض اللي كبير بزاف، فيه الماء، عامر هو بالماء. وهاد البلاصه هذه الحجم ديالها اللي كتوصل ما بين 300، الطول ديالو 300 متر والعرض ديالو 140 متر. هاد البلاصه هذه كتعمر هو داير، هو على شكل مستطيل، داير ب 10 ديال البيار، ومتوزعين دايرين به، وغادي نوريها لكم في الفيديو كذلك ان شاء الله. وبيه باش كيعمروا، وفي نفس الوقت كيعمروا حتى بالعيون، اللي خصوصا واحد العين ديال سميتها عين سيدي معروف، اللي هي في طريق مكناس، كتبعد 12 كيلومتر كنظن على مدينه مكناس. في عهد مولاي اسماعيل كندوزو تحت الارض، دوزو واحد بحال كنقولوا حنا الجعاب ديال الطين مصايبين بالطين تحت الارض، وكانوا منه كيجي الماء ديال العيون اللي هو نيشان. بالنسبه لهاد سريج الصواني تصايب في عهد مولاي اسماعيل، اللي كان تصايب في القرن السابع عشر، في اواخر القرن السابع عشر، سنه 1672 كنظن، ما بين 1672 و 1727 ميلاديه. المهم راني باقا عاقله شويه على التواريخ. مدينه مكناس معروفه كذلك من غير سريج صواني، فيها بزاف ديال المآثر التاريخيه اللي معروفه عالميا، واللي كيجيوها الناس من جميع انحاء العالم باش كيعرفوا هذه المدينه. مدينه مكناس خاصه بالمآثر التاريخيه. ان شاء الله مازالين بلايص اخرين غادي نوريهم لكم اليوم ان شاء الله. هذا الفلوق غادي يهضر على سريج الصواني او هري الصواني، وغنعطيكم عليه بعض المعلومات، وغتشوفوا معنا بعض المناظر الطبيعيه. كنتمنى من الله يعجبكم، تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر. كما قلت لكم، ها هو سهريج الصواني. الطول ديالو 300 متر والعرض ديالو 140 متر. كيمثل التراث المعماري الاسماعيلي لمدينه مكناس موروث مادي. علاش؟ لان مكناس جات في منطقه استراتيجيه منفتحه على الطريق الصحراوي، يعني اللي كانوا كيجيو فيه الرحل، وكانت هي البوابه الرئيسيه اللي كيدوزوا منها ما بين المدن. يعني فين ما كانوا شي رحال، كانت المنطقه الرئيسيه اللي كيدوزوا منها هي مدينه مكناس. كما كتشوفوا معايا انا وسط شاري الصواني، ما مورايا
هاد البلاصه هذه اللي هابطه منها انا دابا، من هنا كانوا كيهبطوا القوارب، هانتوما هذه هي الدخله ديالها. من هنا كانوا كيهبطوا القوارب باش كيهبطوا لهنايا الماء باش كيتساراو هنايا. بصح واحد البلاصه اللي واعره بزاف، كتجمع ما بين الماء، ما بين الخضره، ما بين التراث، ما بين يعني اي حاجه تقدر طيح لكم في بالكم كتلقاوها هنايا. فريمون شي حاجه اللي زوينه، والناس اللي جاو المكناس كنصحهم انهم باش يزوروا هاد البلاصه هذه. فريمون لي بلاصه زوينه بزاف. هذا فيه كيفاش الطريقه باش عمر هكا، فيه 10 ديال الابار اللي كانوا دايرين بالجناب ديالو، اللي كانوا به باش كيعمر هذا الماء، وفي نفس الوقت كان كيعمر بالعيون وخصوصا العين ديال سيدي معروف اللي كتبعد على مدينه مكناس ب 12 كيلومتر. هذا واحد من دوك الابار اللي قلت لكم، هذه هي الطريقه باش كيعمر. وكاينين 10 دايرين، كلهم دايرين هنايا بسهريج صواني. كنتمنى يكون هذا الفيديو هذا عجبكم، نال الاستحسان ديالكم. حاولت انني نصور لكم ما امكن، جمعت بعض المعلومات باش يكون فلوق يعني فيه مساريه ومفيد في نفس الوقت على سريج صواني. كنشكركم بزاف على المشاهده ديالكم ديال هذا الفيديو. اللي جديد، اللي دخل عندي القناه جديد، كنتمنى انه يتابونا معايا باش يوصلوا الجديد. وان شاء الله انا كنحاول انني ديما نحط لكم شي حاجه اللي مفيده وتكون زوينه، وفي نفس الوقت يعني شي حاجه اللي تكون جديده وفي نفس الوقت كتستافدوا منها. يلا خليتكم على خير، وتبعوني ان شاء الله فيديوهات جديده. لايك، سبسكرايب، شي كومونتير زوين باش تشجعوني. خليتكم على خير، باي باي. السلام عليكم الخوت. هذا الفيديو هذا، هذا التصوير هذا اولا هذا الفيديو هذا اولا هذا الفلوق هذا داخل في الفلوق الاول، ولكن ما يكون عنده حتى علاقه بالفلوق الاول، حيت هذا فلوق بوحديته. ان شاء الله هذا الفلوق هذا غادي يكون حصري، غادي يكون شي حاجه اللي واعره باذن الله، واللي غادي تكون شي حاجه مثيره بالنسبه لي انا وواعره ان شاء الله. كنتواجدوا في حبس قاره، اكبر حبس في العالم، حبس غامض، حبس مرعب، فيه بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الاشاعات سمعنا عليه. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا الجاي ان شاء الله غادي تعرفوا عليه بزاف ديال الحوايج، وكنتمنى والله يعجبكم ويدوز على خير وبخير.